السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى السنة الثانية بكالوريا المسلك الدولي. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا الدرس ديال لي فونكسيون بريميتيف. دونك غادي نشوفوا كيفاش نحددوا البريميتيف ديال واحد لا فونكسيون. داكوغ، مي باش نحدد البريميتيف خصني نكون عارف واحد المجموعة ديال القواعد. إذا أول حاجة خصني نعرف هو أنه إلا كانت شي فونكسيون نامبورت كيل فونكسيون إلا كانت كونتينيو سور واحد لانترفال إي فهي إل أدمي أون فونكسيون بريميتيف. يعني إلا كانت عندنا شي فونكسيون كونتينيو في واحد لانترفال نسميه إي، هاديك لا فونكسيون راه تتقبل عندها واحد البريميتيف. داكوغ، وهاديك البريميتيف اللي حنا غالبا تنرمزو ليه ب اف غران اف، تنقول هاد غران اف هي البريميتيف ديال بتيت اف. وشنو كيتحقق عندنا انه الا شدينا درنا لا ديريفي ديال اف غران اف ديما غادي نلقاوها كتساوي لينا اف دو اكس. اذا غران اف راه هي البريميتيف ديال اف، بمعنى الا شدينا غران اف درنا لها لا ديريفي تلقاوها كتساوي اف دو اكس. تري بيان. هنا غادي نعطي واحد المجموعه ديال القواعد هادو خصهم يتحفظوا هادو. داكوغ، اذا هنا غادي نهضر على فونكسيون، وهنا ندير بريميتيف. فونكسيون بريميتيف، فونكسيون بريميتيف. داكوغ، نعطي فونكسيون نعطي لا بريميتيف ديالها. دونك غادي نبدا بعدد. الا كان عندنا ان نومبر ا، نفترضوا هاد لو نومبر سي ان نومبر نون نول. بريميتيف ديال ا نعقل لا سي ا اكس بلس بي، او لا ا اكس بلس باردون نقدر نسميها بي ماشي مشكل. سي افيك سي سي اون كونستانت، كاين اللي تيسميها سي كاين اللي تيسميها كا، المهم تيبقى غير رمز. هادي بريميتيف ديال ا. دونك الا بغيت نتاكد نمشي ندير غير لا ديريفي ديال هادي، غادي نلقى على فلا ديريفي ديال هاد العدد سي زيرو، ولا ديريفي ديال ا اكس سي ا. داكوغ، نعطي اكزومبل. مثلا عندنا نعطي قاعده ونعطي لي اكزومبل ديالها. داكوغ، الا عندي مثلا f de x égale à 5، هادي سي اون فونكسيون كونستانت. بريميتيف ديالها شنو غادي تكون؟ بريميتيف ديالها راه غادي تكون هو واحد الفونكسيون اللي نسميها غران اف. غادي نطبق هاد القاعده. الا كانت عندي عدد ا كتكون بريميتيف هي ا اكس بلس، دونك الا كانت عندي 5 كتكون بريميتيف هي 5 اكس بلس سي. وكنجي نكتب هنا افيك سي appartient R. سي سي ان نومبر ريال. قاعده واحده اخرى خاصها هي تحفظ. Il a un x à la puissance n, avec n c'est un entier naturel, ou bien c'est un nombre rationnel, on fait casse. Le primitif de x à la puissance n, c'est x à la puissance n plus 1. كنشد هاد العدد اللي كاين هنا في الاكسبوزون كنزيدو واحد وتنقسم على هذا كامل اللي هو 1 plus 1 plus toujours constante avec c appartient r. نعطي exemple. عندي مثلا f de x كتساوي x à la puissance 3 plus par exemple x. D'accord, ou la plus par exemple 4. donc انا شنو غادي ندير؟ بغيت نلقى البريميتيف ديال هاد بتي اف اللي هي غران اف ياك. x à la puissance 3 راه كتكتب على هاد لا فورم. دونك شنو هي البريميتيف ديال x à la puissance 1؟ سي x à la puissance 1 plus 1 على 1 plus 1. دونك بريميتيف ديال x à la puissance 3 تكون هي x à la puissance 3 نزيدوها واحد شحال تولي 4 sur 4. داكوغ، بلوس كندير الا بغيت البريميتيف ديال هاد لاصوم كندير البريميتيف ديال هادي والبريميتيف ديال هادي. شنو البريميتيف ديال 4؟ بريميتيف ديال عدد نطبقوا هاد القاعده الاولى هادي، غتكون عندي 4x بلوس سي، توجور كنزيد واحد الكونستانت سي. دونك شنو درت هنا؟ درت البريميتيف ديال هادي ودرت البريميتيف ديال هادي اللي هي 4x وزدت واحد ان سي. تري بيان. avec c bien sûr نكتب avec c appartient r. قاعده واحده اخرى. دونك توجور غنعطي قاعده ونعطي لابليكاسيون ديالها. الى عندي 1 sur x
il a quand la fonction 1 sur x ou bien 1 sur x au carré. Primitif ديال 1 sur x au carré, c'est moins 1 sur x. حفظنا على plus constante. دونك فين ما تكون عندي واحد على x au carré تنقلب على البريميتيف ديالها راه هي ناقص واحد على x زائد c. راه إلا شدينا درنا لا ديريفي ديال هادي نلقاوها كتساوي هادي. داكوغ تري بيان. هادي راه تري كلير ما تحتاجش هنايا نديرو. نقدر نعطي واحد ليكزومبل بحال كوم سا. مثلا f ل x كتساوي 2 sur x au carré. D'accord? Moins 1. Donc, هنايا إلا بغينا نديرو البريميتيف ديال هادي غنسميها grand f. D'accord? البريميتيف ديال هاد 2 sur x au carré في الحقيقة هاديك 2 على x au carré راه بحال عندك 2 fois 1 sur x au carré ولا لا؟ دونك شنو غادي ندير؟ عندنا عدد مضروب في فونكسيون، هاد العدد تيبقى وكنمشي ندير البريميتيف ديال هادي، البريميتيف ديال واحد على x au carré راه هي ناقص واحد على x. دونك تولي عندي 2 fois moins 1 sur x. D'accord? Moins هاد الموان والبريميتيف ديال 1 عقل على سي x راه إلا درتي لا ديريفي ديال موان x راه سي moins 1. دونك البريميتيف ديال moins 1 بصفة عامة البريميتيف ديال 1 عقل على سي توجور x plus constante. D'accord? هنا كنزيد واحد الكونستونت هنايا وهاد 2 fois moins 1 sur x نقدر نزيد نكمل نبسطها البسط في البسط المقام في المقام. دونك غتولي عندي moins 2 sur x moins x plus constante avec toujours c appartient à r. D'accord? كاين اللي تيسمي c كاين اللي تيسمي الكونستونت تيسميها k. دونك ما عندناش اشكال. نمشي عاوتاني لقاعده اخرى. إلا عندي 1 sur racine x primitif ديال هادي تحفظ الله يرضي عليكم سي 2 racine x plus constante. راه إلا شديتي درتي لا ديريفي لهادي غادي تلقى هاد الريزولطا هادي. دونك هادي روتونير كاع القواعد اللي غنكتب خصهم يتحفظوا. داكوغ؟ نعطي اكزومبل هادي. عندي اف ل اكس تساوي فوالا مثلا 1 sur racine x moins 3. Donc هنايا إلا بغينا البريميتيف غنسميها f grand f de x. داكوغ؟ دونك عندي لا فونكسيون هي هادي. بغيت لها البريميتيف ديالها، البريميتيف ديال هادي أنا عارفها راه هي 2 racine x والبريميتيف ديال موان 3 راه هي موان 3 x ونزيد واحد الكونستونت. داكوغ؟ تري سامبل. نعطيك قاعدة واحدة أخرى خاصها حتى هي تحفظ. إلا عندي باغ إكزومبل شي فونكسيون دايرة هاك u prime fois u à la puissance n avec u هنايا اللي غادي ندير في هاد القاعدة وحتى القواعد اللي جايين فين ما نلقى u راه تنقصد بها واحد الفونكسيون u prime لا ديريفي ديال u فوا هنا راه ملتيبليكاسيون فوا u à la puissance n. هادي إلا عندكم شي فونكسيون مكتوبة على هاد الشكل هذا فالبريميتيف ديال هادي وهادي تتعطى تتكون خاصكم تحفظوها سي u à la puissance n plus 1 كنشدو هاد n نزيدو واحد sur n plus 1 و u تتولي تبان عندي غير مرة واحدة هنا راه كاينة u هنا وهنا بلوس كونستونت. غنعطي اكزومبل. عندنا f ل x كتساوي 12x فاكتور x au carré plus 10. بغيت نقلب بريميتيف ديال هادي هنا شنو تيبان ليا ندير هنايا ا لا بويسونس فوالا ندير ا لا بويسونس 2 ولا ا لا بويسونس 4 ندير ا لا بويسونس 4. دونك انا ملي تنشوف هاد لا فونكسيون اون فوا تبان لك في لا فونكسيون عندك برودوي ولا عندك غير بويسونس تبان لك شي حاجه على بويسونس شي حاجه. دونك عندنا هاد ليكسبرسيون على بويسونس 4 فين ما تبان لك اكسبرسيون على بويسونس شي نومبر فكر في هادي في هاد لا تكنيك. دونك هنا تتبان ليا هادي اللي مسطر عليها هاد الفونكسيون على بويسونس 4 بلا ما ناخذ 12 اكس غير هادي على بويسونس 4 كتبان ليا ربما هي يو على بويسونس ان. كنمشي نتاكد هذاك الفونكسيون اللي كاين هنا واش هي الديريفي ديال هادي.
إلا مشيت درت الديريفي ديالها الديريفي ديال 10 سي زيرو الديريفي ديال إكس أو كاري سي 12 إكس صافي دير أن هاد 12 إكس راه هي الديريفي ديال هادشي دونك هاد الفونكسيون أنا قبل ما نقلب على البريميتيف ديالها نقدر نكتبها على هاد الشكل 12 إكس نقدر نكتبها هي إكس أو كاري بلوس 10 بريم فوا هاد البويسونس هادي اللي هي إكس أو كاري بلوس 10 على بويسونس 4 دونك شوف الفونكسيون كي كانت عندي شوف كيفاش كتبتها دابا ملي تنكتب انا هاد لافورم راه تيشبه لهذا او هنا دابا شنو هي او راه هي اكس او كاري بلس 10 كاينه هنايا وتتبان عندي هنا او بريم فوا او على بويسونس ان دونك دابا عندي الحق نعطي لا فونكسيون بريميتيف او بريم فوا او على بويسونس ان راه هي او على بويسونس ان بلس 1 على ان بلس 1 كنشد هاد 4 تنضيف لها واحد شتولي عندي اكس او كاري بلس 10 على بويسونس 5 sur هاد العدد اللي درت هنا اللي هو 5 بليس كونستون سي فين جاوبت نعطي اكزومبل واحد اخر على هادي ممكن تكون عندي فونكسيون دايره هاك اكس بلس 4 على بويسونس 6 بغيت انا هادي ندير لها بريميتيف ديالها قلنا فين ما تلقى شي بويسونس شي اكسبريسيون على بويسونس 2 3 4 6 ديما فكر في هذيك القاعده انا هذا نقدر نكتبها هي او بريم فوا او على بويسونس ان في الحقيقه هنا راه ما عندنا والو حنا كنقلبوا تكون عندنا شي فونكسيون هنا مي اللي خصني نتاكد منه هادشي اللي كاين هنا واش هو البريميتيف واش هو الديريفي ديال هادي شنو هي لا ديريفي ديال هادي لا ديريفي ديال هادي راه هي 1 دونك شتولي عندي هاد لا فونكسيون نقدر نكتبها بحال هكا سي اكس بلس 4 بريم فوا اكس بلس 4 لو تو على بويسونس 6 دابا شنو ولات عندي او بريم فوا او على بويسونس 6 دابا نقدر نعطي لا فونكسيون بريميتيف ou bien les fonctions primitives شتولي عندي x plus 4 le tout à la puissance à 6 نزيدو واحد 7 sur 7 plus constante avec bien sûr c appartient à راه ملي تنضيف هاد الكونستونت راه هاد ليكريتور هادي ما تعنيش عندي غير بريميتيف وحده راه عندي بزاف اشاك فوا سي تقدر تعطيها شي عدد العدد اللي يعجبك داكوغ اما ملي ما تنديروش سي بحال عطينا سي زيرو هنا راه بحال عطيتينا غير بريميتيف وحده اما ملي تكتبها بحال هكا راه هنا ما عندناش غير بريميتيف وحده عندنا بزاف ديال لي بريميتيف نقدر نكتب هذه زائد واحد نقدر نكتب هذه زائد جوج نقدر عاوتاني نكتب فونكسيون اخرى هذه زائد ثلاثه دونك كل ما غيرتي السي عطيتها قيمه من عندك راه كتولي بريميتيف ديال هذيك الفونكسيون اذا هنا راه عندنا واحد لونسوم ديال لي بريميتيف فوالا ندوزو لقاعده واحده اخرى نقدر نعطي مثال اخر على هاك دونك عندي مثلا اف لي اكس شنو تتساوي كتساوي 3 فاكتور 2 اكس بلس 1 لو تو على بويسونس 4 عاوتاني عندي بويسونس دونك شنو نقدر ندير هنايا كنمشي نشوف لا ديريف ديالها لا ديريف ديالها شحال تعطيني 2 هنا عندي 3 دونك هنا عندي مشكل دونك شنو غادي ندير غنخلي هاد 3 إلا عندي 2 هنايا إلا درت ديريف ديالي 2 دونك أنا محتاج واحد 2 تكون عندي دونك شنو غندير غندير 3 سور 2 فوا هاديك 2 اللي محتاج ليها نخليها فاكتور 2 اكس بلس 1 على بويسونس 4 أنا شنو درت قلت أنا بغيت هنا واحد 2 درت 2 هنايا غير باش تبقى عندي ليغاليتي قسمت على 2 يعني بحال ضربت في 2 وقسمت على 2 راه إلا اختزلت 2 مع 2 رجع فين كنت ولكن بهذا الشكل هذا الامور غادي تسهل شنو فيولي عندي 3 سور 2 غادي نخليها وهاد 2 راه هي البريميتيف هي الديريفي ديال هادي دونك نقدر هاد 2 نعوضها ب 2 اكس بلس 1 بريم فوا هاد البويسونس اللي هي 2 اكس بلس 1 لو تو على بويسونس 4 دابا هاد ليكريتور هادي راه كتكتب سو فورم او بريم فوا او على بويسونس 1 طبقوا لها القاعده اما 3 سور 2 تتبقى دونك غندير غران اف دو اكس تساوي بريميتيف ديال هادشي كامل هاد العدد تيبقى في بلاصتو 3 سور 2 ما تيتبدلش وكنمشي ندير بريميتيف ديال هادي بريميتيف ديال هادي شناهي راه هي 2 اكس بلس 1 لو تو على بويسونس 5 سور 5 بلس كونستانت وهادي الا زيدت نسامبليفيها الباص في الباص المقام في المقام تولي 3 فاكتور 2 اكس بلس 1 لو تو على بويسونس 5 و 2 fois 5 c'est 10 بلس كونستانت avec c appartient R. Très bien. غادي نزيد عاوتاني دونك عطيت واحد المجموعه ديال الامثله على هاد القاعده لانه تتعطى بزاف
ندوز عاوتاني لقاعدة أخرى خاصها تحفظ. ملي تتكون عندي U بريم على غاسين U، البريميتيف هاد U بريم يعني واحد الفونكسيون لا ديريفي ديال واحد الفونكسيون على الغاسين ديالها. ديما إلا كانت عندنا شي فونكسيون على هاد الشكل، البريميتيف ديال هادي راه هي دو غاسين U بلوس كونستونت. نعطي اكزومبل، عندي f de x إيكال غاسين ديال x au carré بلوس 3، وهنا عندي مثلا 12x. انا ملي تنبغي نقلب على البريميتيف ديال هاد الفونكسيون، غير نشوف فراكسيون عندي الغاسين تحت ضروري نفكر في هادي. غير تشوف الغاسين فراكسيون غاسين تحت ديما فكر في هادي. باش نمشي نتاكد، نمشي نشوف دابا هادي اللي كاينه الفوق واش هي لا ديريفي ديال هادي. دونك كنمشي ندير لا ديريفي ديال شنو عطيني 2x بالضبط هي هادي اللي كاينه. راه ماشي بالضروره تكون 2x، ممكن تكون 3x ونخدمو بهاد الطريقه هادي. فوالا. اذا انا شنو ندير؟ هاد الفونكسيون نقدر نكتبها على هاد الشكل، ندير لها هاك، نقدر ندير لها هاك. انا كتعطيني بحال هكا ويقول لي يعطيني البريميتيف. دونك قبل ما نلقى البريميتيف نقدر هاد الغاسين نخليه في بلاصتو، وهاد 2x غنديرها هي الديريفي ديال هادي x au carré بلس 3 بريم. دابا راه الا درنا الديريفي ديال هادي غتعطينا 2x. انا علاش كتبت هاد الفونكسيون كوم سا؟ باش تولي عندي القاعده واضحه، u بريم على غاسين u. هادي u بريم على غاسين u. شنو دابا يمكن لي نستنتج الفونكسيون بريميتيف، يعني فونكسيون بريميتيف ديال هادي راه هي 2 غاسين u. دونك غندير 2 غاسين ديال هادشي اللي كاين هنايا x au carré plus 3 bien sûr plus constante avec c appartient à R et c'est terminé. D'accord. نعطي exemple آخر، f de x égale مثلا racine ديال x au carré plus x plus 1. D'accord. الفوق ولا ندير غير x au carré plus صافي ندير غير plus 1. D'accord. ولا بلس 2x ماشي مشكل، بلس 2x. هنا مبغيتش نهضر على لي زانترفال راه ما فيهمش اشكال. داكوغ. دابا خاص غير تعرف بعدا تحدد لي بريميتيف، بعدا تعرف تطبق القواعد. هنا نقدر ندير مثلا x بلس 1. داكوغ. تري بيان. انا بغيت البريميتيف ديال هادي، غير قلنا نشوفو فراكسيون غاسين كاين لتحت كنفكرو في هادي، ديما نفكر في هادي. غير تشوف فراكسيون غاسين لتحت فكر في هادي. كنمشي نتاكد واش لا ديريفي ديال هادشي اللي كاين تحت الغاسين واش هو هذا. لا ديريفي ديال اللي حسبناها راه هي 2x بلس 2. 2x بلس 2 ماشي هي هادي. اذا انا خاصني هنا الفوق تبان لي 2x بلس 2 ضروري. دونك باش تبان شنو نقدر نديرو؟ نضرب الفوق في 2 ونضرب التحت في 2، بمعنى يولي عندي بحال هكا 1 sur 2 فوا غاسين ديال x au carré بلس 2x. والفوق ملي نضرب في 2 واش غتولي عندي؟ غتولي عندي 2x بلس 2، لأن ملي نضرب هادشي كامل في 2 غنضرب 2 في x ونضرب 2 في 1 تولي 2x بلس 2. شوف هو في البداية راه ملي غادي تضرب الفوق في 2 والتحت في 2 راه بحال ما درتي والو. 2 إلا اختزلنا 2 مع 2 نرجعو في الكلمة. اوكي راه شدينا عملنا هنا ب 2 واش غتولي عندي 2 فاكتور x بلس 1 و 2 إلا اختزلتها مع 2 رجع فين كنت. دونك انا غير باش نوصل لا فورم اللي خاصني او نوصل لهذيك القاعده اللي باغي نطبق، ضربت الفوق في جوج باش تولي هي 2x بلس 1، يعني تبان لي الديريفي ديال هادي تبان لي فوق. يا ميم طون باش تبقى عندي ليغاليتي قسمتها لجوج، من تسمى ما درت والو. دابا هنايا هاد ليكريتور نقدر نكتبها 1 سور 2 فوا هادشي اللي كاين فوق راه في الحقيقه هو x au carré بلس 2x بريم، يعني هادشي اللي كاين داخل الجذر بريم. Très bien. Par la suite دابا يمكن لي نعطي لا فونكسيون بريميتيف، بيان لي فونكسيون بريميتيف. واحد على جوج في شي فونكسيون كتبقى هاد 1 سور 2 تبقى، وكنمشي ندير البريميتيف ديال هادي راه هي u بريم على غاسين u، يعني 2 فوا الغاسين ديال x au carré بلس 2x بلس كونسون. هاد 2 تمشي مع 2 اش غتبقى ليا؟ غتبقى ليا f de x égale كوا؟ سي غاسين x au carré بلس 2x plus c avec c appartient à point virgule, c appartient à. Très bien. Allez, je trouve d'autres règles. Voilà. ملي تكون عندي
شفنا ملي تتكون عندي او بريم على غاسين ديال او. دابا ملي تتكون عندي او بريم على اي او كاري، بريميتيف ديال هادي العقل لها سي توجور 1 سور او بلوس كونستانت. راه الا درنا لا ديريفي ديال هادي نلقاوها كتساوي هادي افيك او بيان سور فونكسيون. مثلا عندي اف لي اكس كتساوي فوالا 2 sur 12x plus 3 au carré. انا ملي تنشوف لا فونكسيون بحال هكا تنقلب البريميتيف ديالها، غير نشوف فراكسيون لتحت او كاري عندي بويسونس ليكسبوزون ديال 2 كنفكر في هادي ضروري. دونك شنو غادي ندير هنايا؟ كنمشي نشوف هادشي اللي كاين هنا لداخل، كنشوف لا ديريف ديال شحال لا ديريف ديال 2 هي هادي اكزاكتومون اللي كاين فوق. دونك يمكن ليا 2 نمشي نعوض انا ب 12x بلس 3 بريم. علاش؟ على 2x بلس 3 لو تو او كاري. يعني شديت هاد الفونكسيون كتبتها على هاد لا فورم. وعلاش انا كتبتها على هاد لا فورم؟ باش تولي تبان القاعده واضحه. او بريم على او او كاري شنو غتكون البريميتيف ديالها؟ غتكون على هاد الشكل هذا ناقص 1 على او. و اي راه هي هادشي اللي كاين هنا داخل هنا وهنا اللي هو 2x بلس 3. وما ننساش نزيد كونستانت افيك سي ابارتيان ا ار. تري كلير تري بيان. غادي نمشي باغ اكزومبل ملي تتكون عندي كاين امثله كثار ممكن نديروهم. نزيد مثال اخر هنايا اف دو اكس ايكال مثلا عندي 3 على اكس ولا مثلا 4 اكس بلس 1 لو تو او كاري. بغيت انا ندير البريميتيف ديال هادي، غير نشوف فراكسيون هنا لتحت او كاري نعرف نستعمل هادي. شنو بريميتيف لا ديريفي ديال هادي؟ راه هي 4 هنا عندي 3 المفروض تكون عندي 4 وغندير 4 الفوق 3 نخرجها على برا نكتبها هنا 3 وندير 4 فوق. الا درت 4 فوق خصني ندير 4 تحت. دونك غندير 3 سور 4 باردون فوا 4 سور 4 اكس بلس 1 لو تو او كاري. راه الا اختزلت 4 مع 4 شتبقى ليا؟ تبقى ليا هاد الفونكسيون هادي. انا علاش درت بحال هكا بالضبط؟ لانه انا ملي درت لا ديريف ديالي بان ليا خص تكون هنا 4 باش نطبق هاد القاعده هادي. دونك باش ندير 4 درت 4 فوق ودرت 4 تحت، يعني بحال اختزلت ب 4 ما تبقاش عندي هذيك 4. انا درتها غير باش تساعدني باش نطبق هذيك القاعده. هاد 3 سور 4 غادي نخلوها، وهاد 4 نقدر نجي نكتبها هي 4 اكس بلس 1 بريم. علاش؟ على 4 اكس بلس 1 لو تو او كاري. داكوغ. دابا يمكن ليا نلقى البريميتيف ديال هادي اللي غنسميها كرون اف 3 سور 4 غتبقى في بلاصتها فوا او بريم على او كاري راه هي ناقص 1 على او ناقص 1 على او اي راه هي 4 اكس بلس 1 بلس كونستانت. نبان نسامبليفي هنايا غتولي اف دو اكس تساوي الباص في الباص المقام في المقام تولي موان 3 سور 4 مضروبه في 4 اكس بلس 1 بلس constante avec constante appartient et c'est terminé. D'accord. قدرت تكون عندي فونكسيون دايره هاك f de x égale 1 sur x plus ولا مثلا 4 sur x plus 2 le tout au carré. حتى انا عندي au carré دونك يمكن ليا نستعمل هاد القاعده هادي. دونك شنو غادي ندير هنا؟ ندير ديريفي ديال هادي غتعطيني واحد. هنا عندي 4 دونك شنو غندير باش تولي عندي هنا واحد؟ ساهل نجيب غير 4 هاد الجهه اش تولي بحال تولي 4 فوا 1 سور اكس بلس 2 او كاري. الا ضربت الباص في الباص والمقام في المقام نرجع فين كنت. هي بخات لو 1 سي كوا هذاك لو 1 في الحقيقه راه هو اكس بلس 2 بريم على اكس بلس 2 لو تو او كاري. دابا شنو اللي تيبان لي هنا؟ ولات تتبان لي او بريم على اي او كاري. هادي تنعرف لها فونكسيون بريميتيف ديالها. دونك غنستنتج الفونكسيون بريميتيف كون اف 4 غادي تبقى والبريميتيف ديال هادي راه هي ناقص 1 على او يعني ناقص 1 على اكس بلس 2 بلس كونستانت. نسامبليفيو هنايا اش تولي عندي؟ الباص في الباص المقام في المقام تولي عندي موان 4 سور هاد 1 في هاد ليكسبرسيون غتبقى اكس بلس 2 بلس كونستانت افيك سي ابارتيان ار. Et c'est terminé. D'accord? Très bien. نمشيو لإكزومبل واحد آخر.
فوالا. مثلا تتكون عندي او بريم على او. بالنسبه لهاد التقنيه غادي تفهموها ملي غادي تكونوا دخلتوا للدرس ديال اللوغاريتم. داكوغ. دونك او بريم على او فونكسيون بريميتيف ديالها راه هي الان ديال لا فالور ابسولي ديال او بلوس كونستانت. هاد الان راه واحد الفونكسيون اللي تشوفوها كاينه في الدوره الثانيه. دونك فيما تلقى او بريم على او فونكسيون بريميتيف ديالها راه هي هادي. نعطي اكزومبل. عندي اف لي اكس تساوي باغ اكزومبل 1 sur x plus 1. بغيت تلقى البريميتيف ديال هادي. هاد الفونكسيون نقدر نجي نكتبها بحال هكا، راه هي x بلس 1 بريم على x بلس 1. دونك شو ولات عندي دابا؟ ولات تتبان عندي u بريم على u، وبالتالي الفونكسيون بريميتيف ديال هادا تولي f دو x شنو غتساوي؟ غتولي تساوي ln ديال x بلس 1 بلس كونستانت. داكوغ. تري بيان. تقدر تعطاني مثلا فونكسيون ديالها بحال هكا، فوالا، واحد على اكس الين دو اكس. وبغيت هادي تتعطى بزاف في لي دوفوار، عقلوا عليها حتى في الناسيونال. بغيت تلقى بريميتيف ديال هادي. هاد واحد على اكس الين اكس نقدر نكتبها كوم سا، واحد على اكس سور الين دو اكس. واحد على اكس الين اكس نقدر نكتبها على هاد الشكل. الا بغيت تاكدوا تاخذوا هذا وتضربوه في الانفيرس ديال هذا، في المقلوب ديال هذا، غتخرج لكم هاد الريزولتا هادي. هي بخي هاد واحد على اكس شناهي في الحقيقه؟ راه هي الان ديال اكس بريم. علاش؟ على هاد الان تبقى في بلاصه. دونك هاد واحد على اكس نقدر نكتبها هي لا ديريفي ديال الان. دابا شنو ولات عندي؟ ولات عندي او بريم على او. او بريم على او راه هي الان ديال او بلس كونستانت. دونك دابا الفونكسيون بريميتيف شنو غادي تكون؟ هي الان ديال اش؟ ديال هاد او. او هنايا راه هي الان، دونك الفالور ابسولي ديال واحد الان وحده اخرى. الان ديال لا فالور ابسولي ديال او. او هنا عندنا راه هي الان، دونك نديرها بحال هكا بلس كونستانت. وعقلوا على هادي لانه تحتاجوها في لي دوفار. داكوغ. كاينه حتى وحده اخرى تذكرتها وشفنا قبيله في واحد القاعده، ندير لكم حتى دابا نيت اكزومبل اخر. ملي تكون عندنا اف لي اكس تساوي 1 سور اكس ولا كوم سا، هادي كتعطى في الفروض. هاد الجوج كيتعطيو بزاف. بغيت انا البريميتيف ديال هادي الين اكس سور اكس. هنايا كاين اللي تيشوف فراكسيون تيقول فراكسيون انا خص يكون عندي اما او كاري ولا الغاسين في المقام، ولا تكون عندي غير لتحت. هاد الفوقانيه تكون هي الديريفي ديال التحتانيه. هنا حتى حاجه ما متحققه. هنا فين ما تكون عندك الين اكس على اكس ديما دير لها هاد الشكل هذا. هاد اكس عندي لتحت نقدر نكتب هاد الفونكسيون كلها بهاد الشكل. شو ولات عندي؟ واحد على اكس الا ضربتها في الين اكس، هنا راه بحال عندنا الين اكس على واحد. الا ضربتي الباص في الباص والمقام في المقام غتخرج لك هاد الريزولت. وهذا نقدر نجي نكتبها كوم سا، الين ديال اكس بريم فوا الين ديال اكس. شو ولا تيبان عندي؟ هادي ولات تتبان عندي هاد القاعده او بريم فوا او على بويسونس ان. وحنا تنعرفوا البريميتيف ديال هادي راه هي او على بويسونس ان بلس 1 سور 2. اذا او هنا راه هي الان. اذا دابا الفونكسيون بريميتيف دابا شنو غتساوي؟ القاعده راه شفناها قبيله في الامثله اللي تنهضر عليهم. دونك دابا شنو غندير؟ هنا راه بحال عندنا 1، دونك شنو تولي عندي ln x au carré sur 2 plus constante, avec هذيك constante appartient très bien. نهضر على قواعد اخرى. ناخذ شي ورقه اخرى. فوالا. دونك قاعده اخرى حتى هي نعقلوا عليها تري امبورطون وتنفعنا. انه ملي تكون عندك واحد على اكس بريميتيف ديالها راه هي الالين ديال لا فالور ديال اكس بلس كونستانت.
وغادي نعقل على بريميتيف ديال واحد على إكس، كاين عندنا واحد على إكس وكاين عندنا حتى واحد على إكس أو كاري. واحد على إكس أو كاري درناه قبيله، واحد على إكس أو كاري بريميتيف ديالها راه هي ناقص واحد على إكس بلس، أما إلا كانت عندك غير واحد على إكس بريميتيف ديالها هي فين هنا أقل عليها. كاين عندنا دوطخ بريميتيف اللي مرتبطين بواحد الدرس آخر غادي تشوفو هاد السنة اللي هو ليكسبونونسيال. بريميتيف ديال ليكسبونونسيال إكس هي واحد الفونكسيون اللي تاهي مع الآلان تاهي تشوفها في الدورة الثانية. دونك بريميتيف ديال ليكسبونونسيال إكس تتبقى هي ليكسبونونسيال إكس بلوس كونستانت، يعني ما تتشونجاش. علاش؟ حتى الديريف ديال ليكسبونونس إكس راه هي ليكسبونونسيال إكس. دو فاسون جينيرال كاين عندنا قاعدة أخرى، ليكسبونونسيال بصفة عامة ديال شي عدد مضروب في إكس كنمشي لهاد العدد ندير ليه لانفيرس ديالو، لانفيرس ديال أ راه هي واحد على أ ياك، وكنضرب في هادي كاملة ليكسبونونسيال أ إكس بلوس كونستانت. هادو جوج قواعد خصهم يتحفظوا. نعطيك واحد ليكزومبل، اف دو إكس إيكال مثلا ليكسبونونسيال إكس بلوس ليكسبونونسيال 3x موان ليكسبونونسيال موان x. دونك عندنا واحد الفونكسيون على هاد الشكل هذا. بغيت انا بريميتيف ديال هادي، دونك شنو غادي ندير؟ كرون اف بريميتيف ديال هادي راه هي ليكسبونونسيال x بلوس البريميتيف ديال هادي شنو هي؟ عندنا ا ليكسبونونسيال ديال شي عدد مضروب في x، كندير لانفيرس ديال 3 سي كوا؟ سي 1 سور 3 وكنضرب في هادي كامل ليكسبونونسيال ديال 3x موان. هنا عاوتاني بحال عندنا ليكسبونونسيال ديال عدد مضروب في إكس، هنا راه بحال عندي موان زان. شنو لانفيرس ديال موان زان؟ تيبقى هو موان زان، ومع هاد الموان غنكتب موان زان ديجا عندي موان، دونك غتولي بلوس، وكيبقى هادشي اللي كاين هنا ليكسبونونسيال ديال موان إكس. داكوغ؟ هداك لو ان بلا ما نكتبو، لأن ان فوا ليكسبونسيون موان إكس غتبقى هي ليكسبونسيون موان إكس بلوس كونستانت إي سي فيني. داكوغ؟ كاين عندنا قاعده اخرى مرتبطه بالاكسبونونسيال، هو ملي تكون عندنا واحد الفونكسيون يو بريم ليكسبونونسيال ديال يو، بريميتيف ديال هادي راه هي ليكسبونونسيال ديال يو بلوس كونستانت. نعطي اكزومبل، عندي مثلا ليكسبونونسيال او اف دو اكس ايكال اكس ليكسبونونسيال ديال اكس او كاري بلوس 1. داكوغ؟ هنا عندنا فونكسيون مضربه في ليكسبونونسيال ديال واحد الفونكسيون، دونك كنتاكد من هاد الفونكسيون واش هي الديريفي ديال هادي. شنو هي الديريفي ديال هادي؟ راه هي 12 اكس، وهنا عندي اكس، دونك المفروض تكون عندي 12 اكس هنا. دونك شنو تندير باش تولي عندي 12 اكس؟ غنكتب 12 اكس مي جو ديفيز بار 2، دونك شنو ندير؟ واحد على جوج في 12 اكس ليكسبونونسيال ديال اكس او كاري بلس 1. انا كنت محتاج 12 اكس، ها هي بانت عندي. راه جوج الا اختزلنا مع جوج نرجعو فين كنا هنايا. دونك دابا يمكن لي نعطي او باردون اف دو اكس ايكال 1 سور 2 نخليها، وهاد 2 اكس في الحقيقه راه هي لا ديريفي ديال هادي اللي هي اكس او كاري بلس 1 بريم ليكسبونونسيال ديال اكس او كاري بلس 1. دونك دابا هادي ولات تتكتب على هاد لا فورم يو بريم فوا ليكسبونونسيال يو هنا راه هي اكس او كاري زائد واحد كاين هنا وهنا. دونك دابا شنو هي البريميتيف ديال هاد الفونكسيون هادي؟ بريميتيف ديال هاد الفونكسيون هادي غنخلي هاد لو ان دومي وكندير بريميتيف. شنو هي البريميتيف ديال يو بريم ليكسبونونسيال؟ راه هي ليكسبونونسيال، دونك غندير غير ليكسبونونسيال ديال اكس او كاري plus 1 plus constante et c'est fini avec C appartient à R. D'accord? كاين عندنا عاوتاني واحد دي فونكسيون اللي خاصنا نكونوا عارفين لي بريميتيف ديالها، مي ما تيتعطوش بزاف وما تحتاجوهم في الكالكول ديال ديال لي زانتيغرال. في واحد الدرس ديال لي زانتيغرال تحتاجوهم، اللي هي شنو هي؟ ملي تكون عندنا فونكسيون اللي هي كوسينوس ديال اكس او كاري او بيان واحد زائد طونجونت اكس او كاري. اصلا هاد الجوج كيتساوى، هادي راه واحد الغولاسيون كاينه في التريغونومتري. الا تنقلب على البريميتيف ديال هاد الفونكسيون اللي هي واحد على اكس او كاري ولا واحد زائد طونجونت او كاري، هادو راه بجوج تساوي البريميتيف ديالهم راه هي طونجونت اكس بليس كونستانت، لان هادي درت ليها الديريفات عطينا هادي ولا هادي بحال بجوجهم صحاح. داكوغ؟ ثم بالنسبه للسينوس اكس البريميتيف ديالها راه هي موان كوسينوس اكس بليس كونستانت، وبالنسبه للكوسينوس اكس بريميتيف ديالها راه هي سينوس اكس بلس كونستانت. بالنسبه للسينوس والكوسينوس يمكن لكم تعقلوا على هاد الطريقه تنديروها.
كنديرو التريغونومتري. هنا تيكون عندنا سينوس موجب دونك نقدروا نديرو سينوس اكس. هنا تيكون عندنا سينوس سالب دونك نديرو موان سينوس اكس. هنا الكوسينوس يكون موجب في هاد الجهه، هنا تيكون سالب نقدر ندير موان كوس اكس. دونك ملي نكونو غاديين حنا في هاد لوسونس راه كنديرو ديريفي، وملي تنكون غادي في لوطخ سونس يعني غادي في هاد لو سونس هذا راه كندير بريميتيف. مثلا الديريفي ديال السينوس هي الكوسينوس، داكوغ. ولكن الا كنت غادي بهذا الشكل هذا بريميتيف ديال الكوسينوس سي انت الديريفي ديال السينوس هي الكوسينوس، والديريفي ديال الكوس الا بقيت غادي في هذا لو سونس يعني في العكس لو سونس ديال العقارب الساعه. الا كنت غادي في هذا لو سونس راه كندير في لا ديريفي. الديريفي ديال السينوس هي الكوسينوس، والديريفي ديال الكوسينوس هي موان سينوس، والديريفي ديال موان سينوس هي موان كوسينوس، والديريفي ديال موان كوسينوس هي سينوس. مي الا كنت غادي في هذا لو سونس الاخر بريميتيف ديال الكوسينوس هي السينوس، والبريميتيف ديال السينوس هي موان كوسينوس، والبريميتيف ديال هادي هي هادي. يعني كنكون غادي في هذا لو سونس. دونك الا كنت غادي في هذا لو سونس راني كندير بريميتيف، ولا كنت غادي في هذا لو سونس ديال عقارب الساعه راني كندير في لا ديريف. دونك تقدروا تعقلوا على بهذا الشكل هذا الا كانت تنسى عليكم بريميتيف ولا ديريفي ديال السينوس ولا الكوسينوس، غير بالنسبه لهاد جوج دوال السينوس والكوس. تري بيان. دونك تيبان لي انه تقريبا درنا لا بليبار ديال لي تكنيك اللي خاصين بها الدرس ديال بريميتيف. باقي غادي نزيد ان شاء الله واحد الفيديو اخر بالنسبه للفونكسيون بريميتيف. الوقيته اللي تيعطونا تيقول لي مثلا كالكولي ولا ديتيرميني لا فونكسيون بريميتيف اللي تتفيريفي واحد دي كونديسيون تنسمو لي كونديسيون انيسيال. يقدر يقول لك مثلا اللي تتكون تتانولا في واحد العدد، ولا مثلا لا ديريفي ديال هذاك الفونكسيون كتانولا في شي عدد. دونك باقي واحد ليكزيرسيس غادي نشوفوه اللي تا هو هاد الكيسيون كتعطى بحالها في ليكزامان national بعض المرات. D'accord. Donc merci infiniment chers élèves. Je vous donne rendez-vous à la prochaine fois inchallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.